عسلامة عسلامة. تو باش نحاولوا نكملوا القراية نتاع عبد الرحمن، septième année، module 2، ال page، on verra ال page اللي هي. نلبس ال lunettes، وين ال lunettes؟ voilà، ها هي. به هاي، ربي يسهل وربي يبارك. ال page قلنا 85، ها هو lecture. Déjeuner sur l'herbe. Lorsque midi approchait, les femmes quittaient le village et se dirigeaient en file indienne vers le champ. وقت اللي جاء وقت الفطور، حان وقت الفطور وهو في منتصف النهار، النساء في القرية معناها ذهبوا في شكل معناها خيط أو صف، وهما indiennes. هذا les Indiens موجودين في امريكا. اول السكان كانوا في امريكا هما les Indiens، وبعد جاوهم معناها المكتشفين من جميع اوروبا وجابوا معهم الافارقه، كل معناها من افريقيا زاد جابوا من العالم كامل، تنجم تقول انت حتى من الدول الاسيويه. امريكا معناها عندها اعراق كثيره، معناها من بلدان من كافه العالم. هنا يحكي لك على السكان الاصليين نتاع امريكا. به chargé du fumante platé de couscous. عندهم كسكس هذا ما vraiment c'est bizarre، كيفنا هذا ولا احنا علينا احنا يحكي، خاطر احنا شمال افريقيا عندنا ماكلة الكسكسي. On verra bien، تو باش نشوفوا ونكتشفوا. انا بدي باش نكتشف كيفكم، انا راني لا استاذه ولا معلمه، معناها انا نحاول نعين ابني على قدر ما نستطيع، معناها انا بيدي باش نكتشف باش نتعلم كيفكم. Sitôt que nous les apercevions, nous les saluions à grands cris. Midi, il était midi, et sur toute l'étendue du champ, le travail se trouvait interrompu. Viens, disait mon jeune oncle, viens. هنا هو ظهر فيه يحكي على تونس. نقول لك كي يخرج نساء للحقل، اما هو مثلهم بالسكان الاصليين متاع امريكا. باهي، احنا عندنا البربر، هذوكم البربر السكان الاصليين متاع امريكا. هنا احنا شو احنا اللي ممتاز فينا، احنا الممتاز في شمال افريقيا هو ان نجمعوا بالحق معناها الاصل البربر بيدهم من الشعر هذا، معناها الشعر الاسود والبشره المتوسطه، معناها السمراء. البشره السمراء وحدها تجمع شنو؟ تجمع افريقيا اللي هي من جنوب افريقيا اللي هي البشره السمراء، والبشره البيضاء اللي هي في اوروبا. فهمت؟ معناها ما نجموش نكونوا معناش ابيض فوق معناها كيما في شمال اوروبا وكل تلقى معناها بيض ناصع، حتى الشعر ابيض والحواجب بيض والشوافر بيض، معناها فهمت؟ والا اسمرار كثير كثير الى حد السواد، معناها عندنا متوسط، معناها اللي برهن على احنا الاصليين نتاع السكان الاصليين نتاع شمال افريقيا هي la peau نتاعنا اللي هي متوسطه، mélange، معناش فرق بين الاثنين، مخلطين، معناها هيك الاصل نتاعنا، معناها احنا اللي قاعدين ان شاء الله، مانيش احنا اللي معناها نوليو اقليه وبعد يجينا ابيض ياسر ولا يجينا اسود ياسر، لا لا، احنا هي الاغلبيه واحنا هي المتوسطه، معناها مانيش كيما امريكا ومانيش كيما les Indiens. هو هنا شكون اللي وصفنا هكا؟ استنى، لاي كما غالي، هو حتى من اللقب نتاعو لاي ب l'anglais ماك تعرف شنو معناها، وزيد على لاير، معناها التفكير هذا لاير كما قال الاخر. سامحني في الكاتب، ما معناها. احنا الاصليين، احنا الاكثريه، خاطر les Indiens مزيانين وباهيين ما ولاو اقليه، معناها يتعدوا على الاصابع. ربي بعد علينا البلاء. اي Viens, disait mon jeune oncle. Viens. Et je galopais à sa suite. Pas si vite, disais-je, je n'arrive pas à te suivre. Tu n'as pas le ventre creux, disait-il. Le mien est si creux que je pourrais y loger un bœuf. Et y loger un bœuf، معناها أحسن كي تكلمت وأنا برجي بال bœuf. شوف سبحان الله، من قبل ما نكمل نقرا، الواحد عندي مناعة طبيعية من عند ربي. ربي يحفظ الابراج هذه الكل. Et de fait، يا ربي، باش نكمل نقرا تو، باش نحاول نقرا حاجة غصبا عني. الزين هذا والواد، استنى نحي لك هكا وكل bœuf مجنون. شكون باش تخلي كان باش نحي المزيانين هذا؟ وشكون اللي باش يقعد في البلاد هذيك؟ والله vraiment معناها امري نطق. الحمد لله يا ربي وكهو. نتمناو الخير للناس الكل ان شاء الله. به. Pas si vite, disais-je, je n'arrive pas à te suivre. Tu n'as pas le ventre creux, disait-il. Le mien est si creux que je pourrais y loger un bœuf. صعيب ياسر. به. Et de fait, l'appétit était merveilleusement aiguisé. Nous étions assis autour des plats et le couscous brûlant, plus brûlant encore du fait des épices, disparaissait, s'engouffrait aidé de rassades fraîches puisées dans les grandes jarres couvertes de feuilles de bananier. هنا معناها les épices، يظل الفحات، تعرفهم الفحات هذوكم، احنا البارفان نتاعنا، فهمت؟ وهيكم اللي موجودين partout ان شاء الله، الاكثريه معناها الشعب كله. يعطيك الصحه. La trêve se prolongeait jusqu'à 2 heures et les hommes la passaient à dormir à l'ombre des arbres ou à affûter des faucilles. Pour nous, infatigables, nous allions tendre des pièges. معناها هنا باش يعمل piège لل bœuf، معناها يبدا يمشي ويزيد يحفر حفرة يطيحوا فيها المزيانين، معناها اللي يجمعوا كما قلت بين العالمين، يجمعوا الكل معناها، فهمت؟ معناها اللي باش يطيح مش نوع واحد، باش يطيحوا الكل. وتريكو بالمناسبة معناها تريكو في جميع الألوان، فهمت؟ معناها اللي والله أقسم بالله على نيتي لبستو وقريت على نيتي، معناها ما نعرفوش النص هذا من قبل وما نعرفش حتى الكاتب نتاعو، أول مرة. أني خلاني حتى كي نقرا نقرا معناها مش اللي بسرعة كبيرة، اللي ساعات نتهجى شوية، فهمت؟ خاطر نكتشف في الجمل شنية وفي اللي اختار حتى النصوص، معناها vraiment chapeau ليه، برافو عليهم، معناها كل يفكروا بالباهي بالباهي وقت اللي جاو يختاروا، عملوا اختاروا النصوص هذا معناها الشعب التونسي لل bœuf. يعطيك الصحة. غساد، باش نكمل ولا باش نقص؟ به نكمل، به نكمل، هاي استنى. Rassade, grande quantité de boissons, trêve, moment de repos, affûter, aiguiser, rendre coupon. B. Je lis à haute voix la partie dialoguée. Je soigne mon intonation de façon à mettre en valeur l'interrogation, l'exclamation. Je découvre le texte où et quand se déroule la scène. Quels sont les personnages? J'approfondis ma lecture. Que représente pour les personnages l'approche de midi? À ce moment précis, que font les enfants, les hommes et les femmes? Répond en précisant à qui le pronom personnel nous renvoie au début et à la fin du texte. Qu'est-ce que le texte t'apprend sur le mode de vie et le rôle des femmes dans ce village africain? Africain, le village africain. يعطيك الصحة. هو الحمد لله، معناها كما قلت شعوب متحابة ومتآخية، رمز للألوان، خاطر الشعوب معناها احنا رمز المنفتح اللي نفرحوا بالناس الكل ونعتبروهم إخوة. هيك علاش معناها حتى كي نلبسوا الألوان ياسر في إفريقيا، معناها تلقى الألوان ياسر، هيك رمز لأن نحبوا الناس الكل ونحبوا الأبيض ونحبوا السمر ونحبوا المتوسطين، ال métis ولا ال mélange كيف نحنا، فهمت، اللي هم على شكل اسبانيا وايطاليا وكل شيء. وربي يحمي الكل وان شاء الله في سلام وامن. هيك اش نتمناو للناس الكل ان شاء الله. به. J'apprécie le texte. Le narrateur met en valeur le bonheur et le plaisir de ces gens. Qu'est-ce qui le montre le mieux, à ton avis? La nature des rapports entre les gens, le goût du travail, le plaisir de partager les repas. J'écris à mon tour. Complète les énoncés suivants d'après le texte. Une fois que les paysans font une bonne sieste, en Afrique noire, les femmes s'occupent d'eux. Quand le père n'est pas là, c'est l'oncle qui et qui. J'enrichis mon vocabulaire. Que dis-tu dans chacune des situations suivantes? Réponds en utilisant des expressions parmi celles qui sont proposées. Bon appétit, avoir faim, être affamé, avoir le ventre creux, mourir de faim, être rassasié, être répu, ne plus avoir faim. تليفون طاح زادة، حتى التفسير متاعو طيارة. معناها الحاجة الباهية فينا احنا، كما قال الاخر، احنا عندنا كما قلت انا ال mélange والحاجات كيف هكا، وزاد حتى الابدان نتاعنا ماهيش تخينة كما قال المصري، معناها كلي style كما نقول لك، style معناها البدن متوسط مش مزيان، فهمت؟ معناها ما ناكلوش ياسر، ماناش حيوان لحم عاشب كما يقولوا، وان شاء الله نعيشوا امنين ان شاء الله. كان عندنا الشعار نتاعنا العمل، العمل والاخلاص في العمل، فهمت؟ وعدم اذيه الغير. هكا هو، هيك هو اللي يدوم، راهو خاطر ربي في الوجود en fin de compte. وهيك القناعه نتاعنا وايماننا بالله. Que dis-tu dans chacune des situations suivantes؟ خاطر اللي معناها يخمم في انه ياكل غيره ولا معناها يتعدى على غيره، كيما نقول لك حوت ياكل حوت وقليل الجهد يموت. Non، المثل هذا حوت ياكل حوت حتى ما عادش معناها، خاطر كنتي باش تربي شرير باش ياكلك، فهمت كيفاش؟ لازمك تربي عباد عندها معناها المبادئ، عندها الثقة، هيك هو اللي كون الجمال نتاعها باش تنجم انت تعيش، ما كانش راك انت اللي الضحيه في اخر الامر. به. Que dis-tu dans chacune des situations suivantes؟ هنا كنا j'ai faim، نعاودهاش. Tu reviens d'une randonnée, tu te précipites vers la cuisine où se trouve ta mère. Tu es au zoo avec des camarades. Tu vois un lion qui se prélasse au soleil, le ventre répandu. Vous êtes autour de la table, vous vous apprêtez à manger. Complète les énoncés suivants par l'un des adjectifs donnés se rapportant au goût: épice, piquant, fade, salé, poivré, sucré, armé. Amer amer amer، كلي هكا كلي قارص شويه، حتى كيما l'acide، حتى عاطي على المراره. باهي، un étranger reçu هنا piquant حار، épicé معناها فيه الفحات وكل شيء، salé مالح، poivré فيه الفلفل الاكحل، sucré فيه الملح. هاني فسرتهم لك. Un étranger reçu par une famille tunisienne. Votre cuisine est connue pour ses plats, dit-il. Un médecin à une personne âgée. Il faudra manger moins de et de pour garder la bonne forme. Anatole joue un tour à Petit Ange. Il lui fait goûter un pamplemousse. Petit Ange s'écrie. C'est encore le mois d'octobre et on vend déjà ces oranges. Elles sont certainement, se dit le mère de famille étonné par les prix affichés. Les métiers à la campagne, on est agriculteur, fermier, éleveur, apiculteur, garde forestier, berger. En ville, on peut être fonctionnaire, commerçant, médecin, concierge, éboueur, notaire, pompier, notaire عدل منفذ، pompier اللي يطفي النيران، banquier في البنكة يخدم، avocat محامي، industriel صناعي، artisan معناها اللي يعمل بالصناعات التقليدية، معناها كي l'artiste، كي الفنان، اما هو في الصناعات التقليدية. باهي، industriel، artisan، ingénieur مهندس، transitaire، transitaire اللي يعمل ترانزيت ما بين معناها اللي باش يرسل بضاعة والجمارك هيك transitaire، restaurateur، restaurant عنده restaurant، plombier اللي sanitaire اللي يصلح الاجعاب ويركب بيوت البانو sanitaire، informaticien معناها ingénieur نتاع informatique، كمبيوتر وكل شيء، cheminot، cheminot اللي في ال chemin de fer، وما هو الاخر فسرتها لك، médecin طبيب، commerçant تاجر، concierge معناها يعس اللي في ال syndic يعس في العمارات، éboueur، éboueur، notaire، وهيكم الكل فسرتهم لك. Où y a-t-il un plus grand nombre des métiers, en ville ou à la campagne? Que voudrais-tu faire comme métier plus tard, quand tu seras grand? Pourquoi? أنا اللي معناها نحبه معناها في الجواب هذا هو أنه بالحق في كل مكان تنجم تلقى معناها ال métier اللي حاجتك بيه، أما لكن ماذا بيك انت هنا تجمع ما بين la ville وما بين la campagne، معناها باش وقت الحاجه تلقى روحك مرتاح. معناها يلزمك تتعلم الحاجات نتاع ال bricolage، الحاجات معناها انك مثلا تنجم تزرع اقل حاجه نتاع الاكل، تنجم تصنع خبز، تنجم تصنع معناها حاجات هكا اللي انت تستحق لها حتى ماديا، تنجم تدق مسمار باش تعلق مثلا كواترو، تابلو، حاجه كيف هكا. وفي نفس الوقت تقرا. مهم ياسر انك تقرا وتدخل مثلا لك الادارات، سواء médecin ولا معلم ولا استاذ ولا اي حاجه، معناها الادارات اللي الخدمه هي، ولا البنكه ولا البنك، اي خدمه معناها تكون في المدينه، موجوده في المدينه. ولذلك ما تعملش على المدينه. يقول لك عنده يشد ستيلو bureautique، معناها بيروقراطي، بيروقراطي معناها يديه فينو فينو، معناها تلقاها هكا بيض وبالظوافر مثلا بال manucure ولا حاجه، ولا راجل يبدا يديه معناها فينو دار fin fin، معناها كلي كان ستيلو، يعرف كان يكتب بستيلو. اما معناها تلقى نتاع الفلاح تلقى يديه معناها كيما انا زرعت، انا ضربت شويه يدي هنا، هنا عملت شويه خبز عربي، انا تحرقت شويه، فهمت؟ هيك الحاجات هذوك ما تلقاهاش في البيرو. انا كي كنت نخدم في الديوانه في البيرو ما عنديش الشيء هذا، وتو مستقيله عندي سنين. معناها. اليدين لا يضربوا لا شيء، من البيرو تمشي وتعمل ما فما شيء. اما توا كي وليت معناها عندي الصناعات التقليدية معايا، ولو انه في داري معناها ما نخدمش، لكن عندي تجربه. حتى كي نهار في نهار من ايام ضيق بيا ما نجمش حتى كواتر ولا اي حاجه، نلقى روحي نجم نعمل peinture، نجم نرسم، معناها نجم كما نقولوا نزرع، نجم هكا نعمل jardinage. وهذا راهو في اقوى البلدان في العالم، اقسم بالله، معناها علماء ونهار لحد ينحيوا اللبسه نتاعهم ويمشيوا يعملوا jardinage، يدهنوا، يعملوا bricolage معناها، ويكونوا مخترعين. هذا هو اللي نشجع عليه، انك لا تقصي العلم، لا تنحي العلم، معناها تخرجهم كلهم جهال، ولا تقصي زاد l'artisanat واللي هي ال bricolage وكل الحكايات هذيك، واللي هي المواد industrielles وصناعيه، زاد هيك يلزم يتعلموا فيها. وما تقولش اما هذا ولا هذا، اما هذا ولا هذا، ديما يقعد واحد ناقص. يا جهل مثلا وزراعه، فهمت؟ هو جاهل ويجيبها لك مدوده ولا مثلا طماطم ولا حاجه، فهمت كيفاه؟ يا معناها زاد البيغو وتجيب تحطه هو يجوع نهار ما يعرفش حتى يعمل خبزه عربي، اقل حاجة باش ياكلها، ما يلقاش حتى القمح، ما يعرفش حتى يزرع، معناها اما طوره ولا فوره. هذا انا ما نتخيلش. يقول لك خرجوا من neuvième، خرجوا ولا خرجوا من sixième، قال شنو حاجتنا بالصناع. هذا تفكير خاطئ. ليه؟ قرية لكن علمه في نفس الوقت، خليه حتى كي يتكلم واعي، يفهم الفرنسي، يفهم l'anglais، يفهم العربيه، هكا ما يوليش bœuf، يكون ذكي، هكا ما يوليش اكله معناها شرهه كما نقولوا للي عنده علم اكثر منه ولا عنده صناعة اكثر منه. tout simplement انه كان النص عبره في اخر الامر، عرفناه اللي النص هذاك كان عبره لمن يعتبر. هكا هاو اي les métiers وصلنا فين وصلنا et pourquoi في الاخر في السؤال هذاك. برافو علي والله، نطقني من الاول اللي هكا تغششت شوية وبعد لقيته يربي فيا النص، معناها يربي في التلامذه، يعطيك من الاول الوضعية هذيك، يقول لك راك باش تولي انت اكله شهيه، لكن انك تتعلم وتطلع وتخدم على روحك راك تمنع، راك هيك سبيل النجاة. به module d'apprentissage de lecture La chèvre égarée. André Chédid, né en 1920, est romancier, poétesse, dramaturge et auteur du livre pour la jeunesse. هو فيه موسوعة هذا، معناها كاتب وراوي وشاعر، معناها كاتب مسرحيات نتاع تراجيديا، برافو عليه. Pour la jeunesse، للشباب. Et là-bas, as-tu vu ma chèvre؟ شفت la chèvre نتاعي، المعزة؟ Comme une البقرة، المعزة. توا بنتي نص البرج بالبرج كيف كيف، ربي معناها من الجميل للأجمل. خلينا نشوفوا من المتوسط، الحمد لله، ربي يخلي الكل. باهي، comme une pierre la voix تجي تخش عليه، خاطف فيا الواحد النصوص وكل، معناها نحس في روحي منغمسة معها، يعطيهم الصحة. اي comme une pierre la voix dévala la montagne, tomba dans l'oreille d'Antonio qui gardait ses troupeaux. به، هذا راعي غنم. به، secoué de sa torpeur, il se leva en hâte, ses vêtements larges l'alourdissaient, et fit quelques pas, regarda autour de lui. هذه تعرف 1920 هذا وقت اللي تبنيت المدرسة نتاع مدرسة الكسندر اللي في صفاقس، مدرسة ال 20 مارس، نتاع ال date نتاع وقتها الحزب. Regarda autour de lui اللي خذا الاستقلال, puis il hocha la tête comme pour dire: je ne vois rien. Il se tourna alors vers la montagne, écarta les jambes et le corps bien d'aplomb, la tête rejetée en arrière, les mains encornées devant la bouche pour que les mots grimpent mieux. Il avait bien 600 mètres à parcourir. Il cria du plus fort qu'il put vers l'homme de là-haut. معناها هنا اللياقة البدنية، هذا كان يشجعك على أنك تمارس في الغابات اللياقة البدنية وكل معناها كل الجري وال marche هذيك، وتمارس كما قلت معناها حياة الريف مهمة ياسر هذيك، معناها لا تقتصر على حياة المدينة. كما كنت نقول لك اللي يلزم معناها التوافق بين هذا وهذا. Non, je ne la vois pas, ta chèvre. هو يلوج على la chèvre. Ensuite, il revint s'asseoir à l'ombre des trois pins. La voix qu'il n'entendait plus s'était cependant engouffrée quelque part dans sa tête, battant entre ses tempes. As-tu vu ma chèvre? As-tu vu ma chèvre? Martelait-elle, insistant sur chaque syllabe pour s'en débarrasser de sa grosse main noueuse, puis de son index recourbé. Anton se donnait de petites lapes sur le crâne. Un moment après, il pensa qu'il serait plutôt l'heure de rentrer et il se mit à compter ses brebis. Il la compta par nombre de pattes. C'est la méthode qu'il préférait. Elle aidait à passer le temps. Il avait 23 brebis, mais pas de chèvre. Mais حتى اللوحات أنا رسمتهم 23. Pourtant, c'est bondissant, une chèvre tellement fait pour les chemins rocailleux, si attachant aussi lorsque les quatre pattes sur une large pierre. Elle nous regarde de côté comme pour se moquer de votre gaucherie. Sitôt, il ouvrit la porte de sa maison. Antoine dit à sa femme: Chafika, il y a le voisin de la montagne qui a perdu une chèvre. Tu ne l'as pas vue dans les parages? Non, mais viens, la soupe t'attend. Il ne doit pas pouvoir manger ce soir. Qui? بعد علينا البلاي، ان شاء الله ديما موجودين، لاباس علينا. Mais le voisin, celui qui a perdu sa chèvre. Dépêche-toi, ta soupe sera encore froide. Elle s'était levée pour aller vers ses primus. Je t'ai préparé ce que tu aimes, des feuilles de vigne farcies. Ce sont les premières. Il est bien question de feuilles de vigne. André Chédid, La chèvre de Liban, l'étroite pour Julie. لاباس la chèvre، ان شاء الله لاباس وما عندناش مشاكل. يا لطيف وبرا، الحمد لله، ان شاء الله لاباس علينا، ماما ما جاتش كثر يضحك من لاباس علينا ان شاء الله. احنا كما قلنا حيوان herbivore عاشب منهم مش لاحق، وربي يخلي الكل ويحمي الكل يا الله. هاي dévaler, descendre, rouler, tomber. كتر الهم يضحك، بربي باش نمسح بلا Mais torpeur était proche du sommeil, martelé, frappé à coups répétés, rocailleux, plein de pierres et de cailloux, gaucherie. début du texte en imitant le geste et les voix des deux bergers. Je répète pour cela. ما عادش نجم بالله، مش حلو صغير. يا ربي يا ربي، يا ويلي نبكي يا ويلي نضحك. موناليزا. شفت سيارة قد سخنت. هيا ان شاء الله لاباس وان شاء الله مريقل وما فما شيء يا ربي. Je lis à haute voix. Je joue la scène du début du texte en imitant les gestes et les voix des deux bergers. Je répète pour cela les syllabes sur lesquelles je dois mettre l'accent pour que ma voix soit étendue de loin. Je découvre le texte. Où se trouvent les deux bergers? Se connaissent-ils? Quels sentiments ont ولا أنتون ولا شنو هذا؟ أنتين حسن أنتين بارابول قمر éprouve-t-il tout au long du texte؟ القمر مع القمر نزل القهوة ولا ما القهويش. J'approfondis ma lecture en pense sans arrêt au problème de son voisin. Qu'est-ce qui le montre dans le texte? Le personnage n'arrive pas à chasser une idée de son esprit, même quand il rentre à la maison. Quelle est cette idée? Dans quel garage, paragraphe se trouve-t-elle? B. Sa femme partage-t-elle sans souci? Quelle information le texte nous donne-t-il sur la vie de ces bergers? J'apprécie le texte. Antel ne connaît pas son voisin. Pourtant, il est préoccupé par ce qui lui arrive. Quelles sont alors les qualités de... ضحك يا ربي، نجم يا ويلي نبكي يا ويلي نضحك ولي بلا ما ضحكني ياسر الكاتب vraiment الاسم وكل شيء ضحكني. Notre brave Antenne explique ce que le inquiet comprend. Je ne peux pas compléter ce qu'il dit en employant des expressions comme s'inquiéter pour rester indifférent, couper l'appétit. Mais, hein, j'enrichis mon vocabulaire. Quels sont les mots montagne a-t-il chaque fois? Ça te dirait une randonnée à la montagne. Pour mon exposé, j'ai une montagne de documents à consulter. Non, tu ne monteras pas sur les montagnes russes. C'est très dangereux et pas de ton âge. Tu en fais une montagne de cette chèvre perdue, on le retrouvera. Remplace ce qui est souligné par l'un des verbes suivants que tu conjugueras. Gaspiller, s'évanouir ou fuir. Se recevoir perd de l'essence. Tu perds ton temps devant la télé au lieu de te rendre utile. Le passager a perdu connaissance à la suite de ce choc. ربي بعد علينا البلاوات ونتمناو الخير للناس الكل ان شاء الله. Imagine ce qui dit. انا راني قريت ما عندي ما في السوق منذوق كما يقول المثل التونسي، معناها لقيت نص قريته ضحكني بكاني شويه. وبعد سكت، فهمت؟ Imagine ce qu'il dit. Une personne qui raconte ce qui lui est arrivé dans une ville qu'elle ne connaît pas. ودعيت في الاخر، قلت ان شاء الله بعد البلاء على الناس الكل، ان شاء الله خير للعباد الكل، وانتهى الامر. Quelqu'un qui passe des heures à chercher une information sur l'internet sans résultat. Emploie dans ta réponse perdre son temps ou se perdre. Même village, même gens, même vache dans la prairie. Oh, pérennité de la vie qui va changeant, tout changeant, B, toujours changeant, ou plutôt qui va s'échangeant, comme un anneau qui se confie, l'amas des morts et des vivants. Et lorsque l'anneau se délie, il faut qu'il aille renouant, même visage de la vie, même vache dans la prairie, même village, même gens. Pierre Ménanteau. B. Bestiaire pour un enfant poète. Cégep, 1958. Oui. Orthographe. نقرب écrit هيك، مازال écrit. Les homophones A, AS و A بال accent. ها شفتوا؟ تو بعد باش نقراو هذا. Page 90 B. J'observe et je découvre. Sitôt, il ouvrit la porte de sa maison. Antenne, dit à sa femme, Shafika, il y a le voisin de la montagne qui a perdu une chèvre. Tu ne l'as pas vue dans les parages. Dans cet extrait, retrouve les mots qui se prononcent de la même manière, mais qui s'écrivent différemment. Je m'exerce. Remplace les points de suspension par A, AS et bien A. Cet ouvrier, une rude tâche accomplir. Le tapis que tu وتكمل انت عاد نقاط وتكمل acheté était fait à la main. قلت لك انت تكتبها باليد، معناها الزربيه اللي انت شريتها راهي تخدم باليد. Le fermier omelette s'étonne. La poule 2049 numéro وبعد تكتب انت pas pondu un œuf، تكتب ال A ولا AS ولا A بال accent. 7 heures comme prévu، هنا تكتب ال A كما قلت. Tu pris ton manteau lui وتكتب ال A t-elle demandé، وهنا ال A تكتبها. La première détonation, le lièvre ال A détaillé A و travers champ. هنا معناها تستعمل ال A، انا هي منهم ال A ولا ال AS ولا ال A بال accent. ب ال A بال accent est une préposition donc invariable. Invariable ما تنجمش تبدلها، حاجه معناها tu proposes تقترحها وما تنجمش تبدلها. وال A وال AS du verbe avoir، جايه من verbe avoir، peuvent être remplacés par AV ولا AV, AV à la fin T ولا AV à la fin AIST. فهمتش؟ معناها verbe avoir تنجم تبدلو، الاخر préposition ما تنجمش تبدلها، حاجه قاره معناها. Complète les proverbes suivants par A ou A l'accent ou A. Tous les chemins mènent، هنا تكتب à Rome كيفاش بالضبط. Il n'y a pas de sot métier qui part تكتب ال A la chasse perd sa place، qui part à la chasse perd sa place، معناها اللي يمشي للصيد يخسر بلاصتو. Tout vient point qui sait attendre. والله مثال تحفون ياسر، انت ماشي معناها قصد الشر، راك انت اللي باش تمشي معناها في الاخر مصيده في المصيده. L'avenir appartient ceux qui se lèvent tôt. Le vigneron dit à son ouvrier: tu as les sarments à tailler sur le même modèle. Imagine ce que dirait le coiffeur à son apprenti, les bibliothécaires à un jeune lecteur, une femme à son mari bricoleur, un fermier à son employé. ربي صبرني، page 91. شفت module d'apprentissage de écrit, hein. Le récit intégrant des répliques. J'apprends à raconter en faisant parler les personnages, à bien insérer leurs répliques, à bien utiliser les verbes introducteurs et les ponctuations. J'observe et je comprends. Ce matin-là, le fermier Omelette admire son nouveau poulailler. وزيد حتى le fermier معناها الفلاح اسمه اومليت، معناها بيتزا مش اومليت عظمه، معناها مركوضه معجونه. اللطف بعد البلاء، يا ربي يحفظنا. حتى الاسم اللي خاطرينه ماست ياسر. علاش قلت لك يا ربي صبرني؟ به comme c'est propre, pense-t-il. Omelette veut omelette omelette omelette. اومليت راجل، مهم راجل راجل مش زح من عام وقتاش هذا معمول. اقسم بالله شي يدوخ. هذا عام تعرف وقتاش تعمل سنة؟ نقول لك مش 97، 97، 98، 99، 2000، 2001. تعمل من عام 2001. العباد معناها ils sont méchants، فهمت كيفاش؟ معناها ولا يمكن يفسر لك. فما ناس عندهم العقلية نتاعهم méchante، معناها لدرجة انه يسمي لك الفلاح اللي يوكل فيك واللي ينتج واللي يعمل في كل شيء، ولا المهندس الفلاحي ولا حاجة، اومليت. معناها هو ينوي لك الحياة، انت تنوي له انك تاكله هو. حرام، هذا امر محرم، وربي يحمي الكل ويحفظ الكل، ولا يمكن تتربج به. اما حتى التربيجة انا نفضل اني ما نتربش معناها بالكلام هذا. مدام اومليت، حتى المدام اومليت زاده هو ومدامته omelette. Ce matin-là, le fermier Omelette admire. قاعد يقولوا علاش برا يجي يقريهولك معناها الاستاذ، مع كل احتراماتي للاستاذ، اما في الاخر يغلبك الضحك، معناها obligé، عنده الحق باش يضحك التلميذ في اخر الامر. شنو اومليت؟ هما يمكن عاملينها بالعاني. الفلاح تسميه اومليت. تخيل هيك الانسان يعطيك اللقمة ويعطيك الحياة وهو اللي يربيك وهو اللي عملك، اخر الامر تقول له انت اومليت. به veut devenir le plus grand producteur d'œufs، معناها تكرهوا حتى في ريحة انه يطلع فلاح، de tout le pays. Pour l'instant, il n'a qu'un bâtiment avec un silo à grains, mais plus tard il en possédera des centaines et des millions de poules pondront pour lui des milliards d'œufs. Quel rêve magnifique. كما يقولوا هذا دجاج الحاكم، عرفتوا دجاج الحاكم اللي يبدا نفس اللون كله؟ مثلا هذا تخيل هذا اللون هذا كله ابيض ولا كله rose، شنو اللي باش تختار، ال rose ولا ال rose؟ ومعناه كيفاش باش تنجم تعرف اللي بين ال rose وال rose فما فرق؟ وال rose يطلع خو ال rose، شي يجيب معاق rose، فهمتش؟ معناها تفضل انك تكون عندك الالوان هذيك الكل. وتعيش مرتاح. تلقى ال rose وتلقى الابيض وتلقى ال jaune وتلقى ال vert وتلقى الازرق وتلقى الكل، وانت عايش مرتاح. ما فهمتش انا معناها في الاخر. Madame Omelette sort de la maison et rejoint son mari qui s'écrie: Regarde, regarde le progrès, nous avons bien fait de démolir notre ancien poulailler plein de paille et de crottes. Oui, répond sa femme. À la place, nous avons construit cette merveille. Vite, allons voir si nos poules font bien leur travail pour ne pas faire entrer les microbes avec eux. Les omelettes ont enfilé une blouse, des gants et des bottes spéciales. Ça aussi, c'est le progrès. Comme il est beau, ce poulailler, comme ça brille, il leur faudrait des lunettes de soleil. Michel aime la poulailler ultra moderne. J'aime lire numéro 314, mars 2003, Bayard Jeunesse. Qui est les personnages de ce texte? Qui est ce qui t'amuse dans cet extrait? La situation ou les paroles? Répète pour cela les moments des récits, les paroles des personnages et les verbes introducteurs, les expressions qui rapportent indirectement les pensées ou les sentiments de personnages. Dans un passage dialogué, les personnages donnent des informations sur leur passé, leur identité, leurs sentiments. Les paroles rapportées ont un rôle informatif et descriptif. Elles permettent aussi de faire progresser l'action. هنا أنا معناها اللي معناها نعذروا في النص هذاك، هو راهو يكون لك عبرة باش يقول لك ما عادش تسمي أسامي معناها كلي نتاع الأكل ولا حاجة، معناها حتى بعد طفلك يتقلق. معناها تخيل عبد اسمه ولده اسمه عظمة بيضاء، ولا اسمه omelette، omelette هيك هو أومليت، أشقى وأتعس، معناها يا بركك يا بيضة، بيضة لاباس عليها، معناها ولا يسمي بنته أومليت مشات اتاكلت، معناها ولا لقب يبدا كيكا لقب، معناها ما يجيش، معناها من المستحسن الأسماء هذه معناها يبعدوا عليها العباد ويسميوا أسامي معناها اللي مقبولة وفيها الخير، معناها يتمنى الخير للطفل والمستقبلي، فهمتش؟ مستقبلي. يعطيك الصحة. Remets les verbes introducteurs suivants à leur place. هو قديش من طفل يقول لك هذا ما جناه علي أبي ولم أجنيه أنا على نفسي، معناها في مجرد أنه سماه الاسم ذاك جنى عليه، معناها يحقر بين أنداده، يا سماه اسم بشع، حاجة كيف هكا، معناها جناه عليه من قبل وهو ما جناهوش على نفسه. هيك علاش يلزم الأولياء يتراويو في أنهم يسميو أسامي معناها لاباس عليها ويتمناو الخير المستقبلي لأطفالهم. S'exclama, annoncèrent, s'écria, s'étonna. Cette année, les parents d'Anatole avaient décidé d'essayer quelque chose de nouveau. Nous irons faire du camping en Angleterre, dit-il. Génial, Anatole. C'était la première fois que ma mère le voyait se réjouir de leur projet de vacances. Tu es vraiment content? Tel. وهنا تكتب انت تكمل الكلمات، نخلي لك نقاط به. Oh oui, alors هنا نقاط. Anatole tout excité, Francesca Simon. Complète l'extrait suivant avec des verbes introducteurs appropriés. Mais voilà qu'un beau matin, une vendeuse sort la paire de chaussures de leur boîte afin de les essayer à une dame. La dame les met, fait quelques pas avec, puis voyant qu'elle lui Vont bien elles. Je les achète. Faut-il vous les envelopper؟ La vendeuse: inutile. نقاط. La dame: je rentre avec, d'après Pierre Gripari. Recopie l'extrait suivant sur ton cahier et ponctue correctement les répliques. Enfin, les valises sont prêtes. Papa les met au fur et à mesure، معناها في سرعة، في نفس السرعة به، dans le coffret de la voiture، في نفس الوقت في ال coffret، في ال malle نتاع الكرهبة. Il n'a pas l'air content، ماهوش فرحان ياسر. Il y a beaucoup trop de bagages، عنده ياسر bagages، معناها فاليجات وسكان وكل شيء. Dit-il, vous emportez trop de choses dont vous ne vous servez pas comme tous les ans. تهز قال ياسر ياسر bagages، معناها وانت ما تستعملوش. Maman et Cannelle se regardent en riant. Et comme tous les ans, tu es de mauvaise humeur quand tu ranges le coffre. Cependant, tout y entrera, tu verras, répond maman avec calme. D'après Jacqueline Pierre. Quand un personnage demande ou donne une information, le narrateur emploie des verbes comme demander, répondre, dire, affirmer, annoncer, déclarer, expliquer, reprendre, répéter. Quand le personnage exprime la colère, la tristesse, l'admiration, le narrateur emploie s'exclamer, s'écrier, crier, protester, hurler. Petit, petite, leur dit-il, allez ouvrir la porte de l'étable et entrez tranquillement. Vous avez l'air d'aimer les bêtes, dit le canard. Mais, au milieu et à la fin de la réplique, le sujet se place généralement après le verbe introducteur. Oui. Je produis, j'observe cette bande dessinée, puis rédige le récit en insérant les paroles de Trelawney et du marchand. C'est le jour d'ouverture d'un grand magasin. Un incident a lieu. Raconte ce qui se passe en faisant parler certains des personnages présents. Dans un parc d'attractions, tu rencontres un petit enfant égaré. Tu lui proposes des questions pour l'aider à retrouver ses parents. Rédige le récit. Un jour, en rentrant chez toi, un atroupa-s attire ton attention. Tu l'en approches et tu cherches à savoir ce qui se passe. Raconte. Numéro 9, mars 2005. Regarde la bande dessinée. بعد اعمل انتي انه صفحة 93 تبقى l'oral تونس هنا الخارج وفما تونس. Un manège, le pyramide du Louvre, la grande bibliothèque de France, le Tour Eiffel, les lumières de la ville. وهيك le théâtre municipal de Tunis, Sidi Bou Saïd, la cité des sciences de Tunis ماك تعرفها، musée de Bardo ماك تعرفوا، les souks هذم الكل انا هزيتك ليها نوريهم لك. بعد باش نحل على خاطر باش نوريك بعد الواحد. Module oral, les lumières de la ville. Je regarde et je commente les images de deux villes, Tunis et Paris. Je commente l'affiche du film de Charlie Chaplin. intitulé Les Lumières de la ville. Je cherche des liens entre les photos et l'affiche. Je participe à une discussion sur l'attrait de la ville et sur les loisirs. Je découvre les images, observe ces photos et dis à quel loisir elles te font penser. Le pyramide du Louvre. C'est très beau. هذا المتحف اللوفر اللي فيه معناها أعلام وأقطاب، أقطاب وحضارة الشعب هذاك اللي عاش في الفترة هذيك وفي المكان هذاك وفي الزمان هذاك التاريخي، معناها واللي قعد من التاريخ ومن عراقة التاريخ هذاك ومن الأصالة نتاعو ومن الشهرة نتاعو، واللي هما أجدادنا باش احنا طلعنا هكا وعشنا في هالرفاهية هذه، من العلماء ومن الفنانين ومن الكل، متضمن في لوحات موجودة في هذا المتحف لوفر اللي هو موجود في باريس، واللي هو معناها احنا نفتخروا به ياسر، واللي احنا جينا نشبهوا شويه، كيما انا مثلا François Premier، ولا صغاري يشبهوا الاحفاد François Premier اللي هما ليوناردو، معناها نشبهوا شويه ليوناردو ديفنشي زاده، معناها الموناليزا وكل على نفس الانف، ومعناها نشبهوا هذوكم. معناها نفتخروا بهم ياسر ان عندنا الاجداد نتاعنا موجودين معناها في المتحف هذاك، والتاريخ كاتبهم، والتاريخ لا يمحى، معناها منحوت. وكما نقولوا احنا العظماء هذم الفنانين نحتوا العلم نتاعهم في الصخر. يقول لك علم منحوت في الصخر، معناها لا يمكن ان يمحى، يتورث للاجيال اللي بعد، معناها من السالفه تتورث للاجيال القادمه معناها في امن وسلام ان شاء الله. به هاو متحف اللوفر، تمشي تلقى التصاور نتاع عائلتنا الكل موجودة في المتحف، هيك أجدادنا، معناها باش تفهم عراقة البلاد التونسية، معناها إلى أين ممتدة، إلى أين ممتدة. وكما قلت ديما باللون البشرة تعرف العريق شنو، باللون نتاع البشرة هذيك تعرف أهل المنطقة هذيك شنو، بالوجه واللون، اللون اللي هو جاي ما بين اللون هذاك الأشقر ياسر ما بين اللون الأسمر ياسر، اللي هو شمال إفريقيا كامل، شمال إفريقيا كامل، هيك اللون المتوسط الأسمر، هيكم هما البربر، وهيكم هما أصلنا احنا من قبل، حتى من قبل البربر. أنو هذوك مثلا هنا في المتحف يوصل لك حتى الإغريق، راهو يجيب لك حتى الإغريق، فهمت؟ معناها مش كان حتى ما قبل التاريخ يجيب لك، حتى ما قبل التاريخ يجيب لك. فما صور ومنحوتات، ما نقولوش نتاع الفراعنه، احنا ما اللي قبل، خاطر الفراعنه في التاريخ مادام ولات فما كتابه معناها فما تاريخ، مادام ولات رسومات. اما يجيبوا لك حتى نتاع الكهوف، الانسان التاريخي هيك هو الاصل، الانسان هيك هو اللي العباد الكل جايه منه به. اما ناش كيما دحدح احنا عندنا ماناش الدرجيحه المرجيحه كيما نقول لك المصري به. La grande bibliothèque de France، المكتبه الكبيره. انت يا عبد الرحمن مغروم ياسر بال bibliothèque، وكنت ديما نهزك ونقرا لك français و anglais وعربيه وتستمتع وتولي تقرا لي زاده، وفي الليله نقراو حتى ب30 قصه، وانت معناها كلي قريتهم الكل في وقتها معناها في صفاقس. La tour Eiffel، tour Eiffel زاده هانيه معلم زاده من المعالم، من العجائب السبعه نتاع العالم. العجائب السبعه هنا متمثله في العلوم، ما تقولش عجائب فنيه، نعرف عجائب فنيه منهم، خاطر حتى الفن اصله علم، راهو حتى الفن اصله فلسفه وعلم. معناها اذا كان انت تشوفها قطعه فنيه هكاكا، تنجم تشوف قطعه فنيه هيك تنجم تكون معتمده على علوم هندسيه دقيقه، ولا تنجم على حاجات abstraites اللي هي تنجم تكون فلسفيه، معناها مجرده، معناها انت كيما تتصورها كيما تتخيلها تعطيك الحريه. كيما بيكاسو يرسم حاجات abstraites، معناها مش حاجات معناها الرسم الكلاسيكي اللي مثلا هو نفسه اللي بالتدقيق تبدا يرسمك بالدقه معناها. بالدقه الهندسية كما يقولوا. لا، هنا l'abstrait معناها تنطلق انت في الرسم نتاعك كما تحب، ومعناها ما يحتكرش الرسم على طبقه معينه، لا، ينجموا الناس الكل يكتشفوا رواحهم في الرسم. ومعناها حتى ولات لغه، معناها انك اللي ترسمه توا علم الطفل وهو يرسم، معناها ويرسم، انت تكتشفه ما ينجمش ينطق، لكن كي يرسم لك تعرف اللي هو متحير، اللي هو حزين، اللي هو فرحان، اللي هو جيعان، اللي هو شبعان. فهمت كيفاش؟ معناها الرسمة عنا عرفناها اللي هي علاش نعطيوهم ياسر الأطفال يرسموا. هو لعل ما يكتبش، لكن كي يرسم حتى التخربيشة نتاعو هيك تحس، مثلا كان يعملها لك هكا معمولة راهو إنسان مثلا على أعصابه، طفل على أعصابه، ولا يرسم لك حاجة هكا منطلقة والكل، راهو هيك طفل مفرهد وما عندوش مشاكل. به مع به musée du Bardo، متحف باردو، ما مشينا له يا عبد الرحمن، متحف باردو مشينا له وقتها وصورنا فيه. مازال مشينا له عمناول ولا قلت عمناول، معناها بعد الحادثة الإرهابية بعد علينا البلاد، انتقلت أنا وياك بعد بعام، بعد بسنة ولا بعد بأشهر، انتقلت أنا وياك ومشينا قصينا باش شجعنا السياح أنهم يمشيوا للمتحف هذاك، وقصينا ودخلنا لك المتحف وصورناه وتصورت انت فيه وخرجناها على الانترنت، تشجيع للعباد اللي احنا بلاد امنه، واللي التاريخ هذاك كان اجدادنا، تاريخ هيك اجدادنا، معناها كنا نتمناو انه الناس الكل تعيش في سلام ويكون صوره حسنه لتونس. به، هيك الرسالة اللي حبينا نبلغوها وقتها. انا هزيتك غادي للمتحف واكتشفنا محلاه، معناها اكتشفنا كل الهندسة نتاعو، واكتشفنا كل التحف، واكتشفنا معناها vraiment الشعب التونسي حضارته، معناها حضارته تلخصت. انت تقول حاجة بسيطه، مثلا صنم ولا تحفة ولا رسمه والا مثلا بنايه، لا لا لا، لا، هيك علوم كاملة تجسدت في المتحف هذاك، و on est fiers. هنا la cité des sciences de Tunis، هنا الكرة هذيك كرة العلم، معناها العلوم، فيها حاجات في الشرقية هذيك في طريق المطار، فيها حاجات علمية ويمشيوا لها ياسر معناها في تونس باهية. و les souks، هنا سوق الصناعات التقليدية اللي في تونس، تلقى حاجات تحف جميلة جدا، منهم كما قلت لك، منهم الحاجات الاغريقيه، الحاجات اليونانيه، الحاجات الفرعونيه، الحاجات التونسية الاصيله، اللبسه الاصيله، اللبسه اللي مصنوعة باليد، معناها تكتشف كما هنا المرقوم والزربيه وكل، تكتشف من ابسط صناعي، من ابسط artisan فنان. هو l'artisan ديما علاش يسميوه فنان؟ خاطر يعمل بيده، ومعناها بيده avec goût، معناها بذوق جميل. الآلة ما تعوضوش هنا، الآلة هو يستعملها، مثلا يمشي يشد ماكينة نتاع خياطة ولا حاجة هو يستعملها، لكن هو في آخر الأمر هو اللي يتحكم، مش هما كيما ال machinisme هما اللي يتحكموا فيه. معناها يعمر لك robot اللي هي الآلة هذيك وال machine، ويسميوه machinisme. علاش هنا جبد لك شارلو، هنا شارلو جبد لك شابلين، هو معناها جبدهولك على الحكاية هذه وقال لك الصناعات التقليديه، خاطر شارلو في هالحكايه هذه عمل فيلم الشهير، هو من اول المصورين اللي بداوا وقتها اخترعوا السينما وبداوا يصوروا، معناها الصوت في بلاصة والصورة في بلاصة اخرى. شارلو اللي يمشي هكا ويبدا لابس الشابو لكحل كيما هكا وعنده، استنى تنوريك واحد يشبه له، مش هو يا عبد الرحمن، كل يبدا هكا يعمل الشابو هكا، فهمت، وعنده مرايات زاد هكا، يطلع جدي زاد هو، عنده هكا شلغوم شويه، يبدا يمشي هكا، يمشي هكا، يمشي هكا، عينيه خضر، ما يجيش جدي، عينيا كحل، فهمت، ويمشي هكا، يمشي هكا، ومعناها هيك اول واحد من اللي اخترعوا معناها الافلام هذيك، اول واحد نقد ال machinisme، نقدم الاليه. نعرف الالية في جانب باهيه، لكن في جانب اخر معناها مقلقه. مثلا انت توا باش تخدم معناها حاجة كيف هكا، باش تلصق مثلا نقولوا الورقة هذه، فهمت؟ تعدي يوم كامل، يوم كامل وانت تعمل هكا، مازالش فيها تفكير، مازالش انت معناها حتى كي تروح للبيت تولي تعمل هكا لعائلتك، فهمت كيفاش؟ هيك شنقد وقتها شنو. اما توا تطوروا اكثر، ولا ما عادش حتى يحطك انت، يلغيك ملغى، يحط روبو في عوضك، robot هو اللي يعمل هكا، فهمت الحكاية شنية؟ معناها جانب باهي انه طورت الصناعة وكل شيء، وجانب زاده انك تلغي الانسانية والفن نتاعها. هيك علاش هما السياح كي يجيو لتونس يمشيو مباشرة يمشيو للسوق هذاك التقليدي، ويقول لك هذه معناها صناعة تعملت فنيه، معناها باليد، راهي بيد الانسان، معناها غالية غالية وثمينه. هيك شنو الصناعات التقليديه، كي بالفن نتاعو، بالاحساس نتاعو، بعرق جبينه، معناها بالحاجات الممتعة اللي في الانسان، باحساسه، بالحنانه نتاعو. ساعات يبدا يحن على القطعة اللي يخدم فيها فنيا. هيك علاش معناها كي يشري الانسان يشري un tout، يشري العطف، يشري الفن، يشري الذوق، ويشري الحنان، ويشري la qualité نتاع الخدمه، فهمت كيفاش؟ يفضل انه يدفع فلوسه في حاجة كيف هكا خير من، خاصة السياحه، يشري الحاجات الاخرى، اما لكن في وقت السياحة يحبها ترفيه، ترفيه كيف هكاك. Qui est ce personnage؟ À quoi le reconnais-tu؟ Quel élément du décor rappelle la ville à Charles Chaplin؟ Quelle place le personnage occupe-t-il sur l'affiche؟ À ton avis, à quoi sert une telle affiche؟ شنو حسب رايك؟ هيك باش توريك اللي شارلو شابلان من اول الفنانين اللي معناها مثلوا في السينما، وكما قلنا كان مفصول الصوت على الفيلم، وبعد ولاو يحطوا الصوت على الفيلم ويكتبوا من اللوطه. ومعناها هنا كما قلت لك اول واحد اللي نقد ال machinisme، الاليه. علاش هنا وراك سوق الصناعة التقليديه، وراك الحضارات كيفاش في اخر الامر اظهر اللي قعد واللي معناها ما نجموش يقلدوه، هو كالذوق، هو كالفن، الفن التقليدي هكا ما يتقلدش jamais باش تلقى كيفو. Qu'est-ce qui attire les gens vers la ville؟ معناها من المستحسن انك تحافظ عليه. معناها شنو ما الفائدة انك تجيب مثلا نقولوا هرم، هرم OK انت تصنعوا باليد ولا حاجات، اما معناها ما تنجمش تطلعوا كيما هذاك هو بيدو الفني. ديما imitation، imitation معناها imiter، حاجة imitée، ديما imité، اقل سوم، راهي اقل تكلفة واقل سوم. به به. Qu'est-ce qui attire les gens vers la ville؟ Quel sens donner à l'expression les lumières de la ville؟ Que cherche-t-on en ville et qu'on ne trouve pas à la campagne؟ Pour enrichir la discussion, aide-toi du tableau suivant. Loisir par beau temps, loisir par mauvais temps. هنا كما قلت لك معناها لازمك تحافظ على التراث نتاعك وعلى هويتك اللي هي متمثلة في المتاحف هذيك وفي المباني هذيك الجميلة والعريقه، وتعتمد على الذوق، خاطر انا ما نعرفش، يمكن انا نحب الذوق والفن اكثر. به نقلق، انا عندي مشكله، حتى كي نقرا حاجة تقول لي عاود اقراها ما نقراهاش نفس الطريقة وما نفسرهاش نفس الطريقه. معناها حتى كي تقول لي احفظ محفوظات، impossible، ولا شعر، impossible كان نجم نعاودها لك نفسها هي بيدها، لابد نبتكر فيها. ما نعرفش الحاجة هذه كانت لي حاجة باهيه ولا حاجة مشومه. انا نعتبرها حاجة باهيه خاطر ديما في اخر الامر نبتكر. Loisir par beau temps: jardiner, jouer au football, au golf, aller à la pêche, au manège, au zoo, au parc d'attractions, faire du vélo, organiser des randonnées, des excursions, faire des courses dans les magasins, aller au spectacle, théâtre, opéra, au restaurant. Loisirs par mauvais temps. Regarder la tête, écouter de la musique, bricoler, cuisiner, aller au cinéma, jouer d'un instrument de musique, raconter des histoires, naviguer sur Internet, aller au théâtre, lire, jouer aux devinettes, s'occuper avec des jeux éducatifs, Scrabble, échecs. Ce jeu de Scrabble هذاك d'échecs. Que constatons, ce loisir se concentre plus ou plutôt où, pourquoi? Classement des activités par nombre, quand on est seul, quand on est plusieurs. شنو هما les activités تنجم تلعبهم مع العباد ولا تعملهم مع العباد، وشنو هما اللي تنجم تعملهم وحدك؟ Par âge، وشنو العمر زاده، quand on est jeune ou âgé, par prix, qui coûte cher ou pas cher، اللي تبدا غالية من التكلفة ولا أقل تكلفة، par catégorie, sport, culture, autre, en famille ou entre amis, selon les goûts، حسب الذوق، je préfère, j'adore, j'aime beaucoup, j'aime bien, j'aime assez أقل، j'aime un peu شوية، je n'aime pas beaucoup, je déteste نكره. انت والذوق. هنا شفت كيفاش استعمل لك هنا، خاطر الرياضيات بعيدة كل البعد هنا، خاطرها علوم دقيقة، كما زاد الهندسة علوم دقيقة، لكن هي زاد جانب، راي جانب، تنجم تقول البذرة متاع الهندسة، البذرة متاع الهندسة. وكما قلنا الفلسفة هي شملت ياسر حاجات، الفلسفة اللي هي فيها علم الاجتماع وفيها الفنون وفيها الرياضيات وفيها ياسر حاجات، معناها هي أم الفنون، أم العلوم تنجم تقول. والفلسفة كما قلت تتسمى إبداع دائم، معناها كي تفسر الحاجة عندك لا متناهي من التفاسير ومن التوجه العقلي والفكري حسب المجتمع وحسب ال milieu وحسب التاريخ وحسب العصر وحسب اللي انت تعيش فيه، هذاك الكل يتغير. وكل من مشمولات الفلسفة، معناها اللي من ضمنها علم الاجتماع. Et ceux qui vivent à la campagne, quels loisirs ont-ils؟ اللي في ال campagne شنو هما ال loisirs اللي عندهم؟ Cela explique-t-il le fait que la ville attire tant les jeunesses؟ Cet attrait de la ville s'explique-t-il seulement par les loisirs et les métiers et les études؟ Maintenant que tu as débattu de la ville et des loisirs, peux-tu réfléchir au rôle des images que tu as vues؟ Quand nous disent-elles, que visent-elles en réalité؟ Une image peut expliquer, raconter ou argumenter. Qu'est-ce que l'affiche met en avant؟ Regarde en avant, regarde en avant. قلنا احنا تو باش نشوفوا المتحف باردو. الانترنت. ان شاء الله يجينا. اوه جينا جينا، رحومة ربي يحميك. Qu'est-ce que l'affiche met en avant؟ Regarde-la bien de nouveau. Qu'a-t-il au second plan؟ Quelle idée cela tu suggère-t-il؟ أنا زاد متاع ال manège, je m'évalue, j'écoute ce que disent les autres, je demande la parole avant d'intervenir, je demande des explications quand je ne comprends pas. Oui ou non؟ Lecture هذا page 98، ونعملوها بعد page 98 في module 2. احنا توا في شنو لقينا؟ ال manège باش نوريك، والمتحف نتاعنا اللي هو le Bardo، سيدي بوسعيد زاد مشينا له، سيدي بوسعيد، السوق زاد مشينا له السوق، تو نوريهولك الكل. يا عبد الرحمن انو على اليوتيوب شفت تصويرتك في المتحف؟ انو سلامي امان le Bardo، انو شفت يا عبد الرحمن؟ عني تصويرتك، هاي. هاو باش نحلك المتحف. هنا صورنا صور كثيرة. انت وعيلتك ربي يحميكم. شفت القصور مجملها ومحسنها. مشينا وقتها في المترو، بدينا صور من المترو، وركبتك وقتها، وريتك كيفاش المترو والكل، انت زلت صغير كيفاش تقص les étiquettes، ووريتك معناها الصور اللي يتعلقوا في المتاحف هانوما، والحضارة اللي احنا متاع تونس اللي ممتدة للعراقة القديمة، حتى الإغريقية، حتى اللي ما قبل التاريخ.